لمكافحة الشيخوخة في الوجه والرقبة ببذور الكتان التي تزيل التجاعيد من الوجه وتشد البشرة. سوف نقوم بطحن بذور الكتان من أجل أن نحضر ماسك لإزالة التجاعيد وشد البشرة والرقبة. نضع مطحون يعني مسحوق بذور الكتان في إناء قابل للطهي. نضيف لها كوب كبير من الماء ونطبخه على نار قليلة هادئة لدقائق من أجل أن نتحصل على جل بذور الكتان. نستمر في التحريك. لقد تحصلنا الآن على جل بذور الكتان المطبوخة. نتركه يبرد قليلا. نسحب القليل من جل بذور الكتان المطبوخة ونضعه في إناء. نضيف له القليل من مطحون الأرز مقدار 3 ملاعق كبيرة من الأرز المطحون. ثم نضيف ملعقة كبيرة من زيت الزيتون أو زيت اللوز الحلو طبعا. نضيف ملعقة كبيرة من العسل الطبيعي الأصلي طبعا. العسل مضاد للشيخوخة ويزيل التجاعيد من البشرة. طبقي الماسك على البشرة والرقبة ويمكنك وضعه على جوانب العين. اتركي الماسك يستريح على البشرة من 20 دقيقة يعني إلى 30 دقيقة، ثم أزيليه بعد ذلك بطريقة التقشير واغسلي الوجه بالماء الفاتر، ثم مباشرة بعد ذلك اغسلي الوجه بالماء البارد، ثم قومي بترطيب البشرة بزيت اللوز أو زيت جوز الهند. هذا الماسك يمكنك استعماله 4 مرات في الأسبوع. يمكنك الاحتفاظ بالمزيج في الثلاجة ل3 أيام.